بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. سبحان الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. سبحان الله. فإذا وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. وإذا قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله الذي خلق فسوى سبحان الله والذي قدر فهدى سبحان الله والذي أخرج المرعى سبحان الله والذي أخرج